سلام سلام زخوركم من زخوركنا شانالي بيت همين يوم ليه دحنا ديكم أنا دحنا إكزايبر مسكن ببل لكم والسلام فقرت عنا بزح ترفي بللي لو ما عن تندقنا بحانت فيديو إيه مزيان يهو بمجمرة جن لزو شانال زي حدش لكم سبسكرايب مقبار بيت سوكونو بيت سوكونكم للاي شور كومنت لاقولكم أبرات عني أحواتي بتقول لي من برتاع كبري هذا اللي بتعمي إلا مسكنكم لو ما عن تندقنا للا همز التلمدة مخركم دليل إلاتنا أني حنت حفتي أوزي هنات الهون رئيتكم التقل صحواتي كوري هابلنا بتعمينا نمسكن أوزي هم زي فيديو تصرح لتلخو أنا سخاتم كلنا لنمهارلو مرتئينا ملبمية يقبرخا ملبمية يخلاخا سلالخونا زرو بزوح تمرتات توسدا تخونا توسدا اللخن تخونا إخاني لي أمن أحواتي مخنياتو سل إنا تأييلاتني سلام سلام كبرت حفتي همين يا خي زقات عنا خي سلام فوري يزح الخي حفتي معري بمقصال أنا حفتخي سدتنيا كاب سدت شمونت عمتي غير خوين جنا أنا قدم سدتي بولدي تحاتي تمار عينيرة لخلت عمت بحدث أنيحنا خوينو ولادي ولدناي كوجن تنورون إشان سلالة خبدنا تماخيرنا بمخري أنا سدت مو أو زخان خان اشتغل استخاخل نجر تستخاخل إيليو كاو اسكاب بوتانا جزينا خلت كلاس النسرح دحنا نيرو بدحر إجن بهارياتو لا تغير النخيلو أنا جن أوزي طفقاتنياي كتمخرن جن كتجزء تلو أبويون مسخا يتحوصلو إلى ينيرا خزي همو بمالي بزوح تتقاطعنا نيرنا بدحريو جزا مستسرح جن ليه بهارياتو تغيرني مسحاويون سنياس إنهم كل جزي بأسي قبل تبأسوون السخناي خمخريو لا بل أيه بزوح لا تقاطعني اسكاب نوع الخل مسلك حدي نبصح نبقى اسمه تملسنا نعراق خازقن بتعمل سلشيني كون دقنا هزي عدخ ويم اتوي ويم لا انا كمرعوية لالة تخبيلني كاو انا يفرح لهم هنياتو مسحاوي التناددو ابايي لنفسو مسحاوي التناددو ناي خمخرو إلى لا تجاغاني اسكاب حدار هبتنو ايه بحاوي لا بلني يفرر حنلونا تأتخو داي حشنس ويم أوزي خوينة حاد يوم فلاتي حشني استي مخرخلة قسلي برهان حفتي كأولا التختل تخلى فيديو صرح لهم تحفتي معاري مخنياتو أنا موسانوس اللي خبدن إيو سوقتي لا جزا ولا سو يسرحو ينبي أنا أوزي أرشي سلال سدد كله يسرحو النات جزا تتألمن الخاي واللخو تأتخوخا خالي ليه هوت خالي هوت جميرو دايكون للحساب إني مس ولدي مس بيت السبي كلهم كأتم وجي خوينه مخرم ساعتهم يلي مس أملك قرارو نجار نورا أبقاريسو غازقن بتعمي تراتر لخو كحدا سبلة لخونة سبيتني أتو يا يسمع مو بزح نجار يبقى أسل لخو مس بيت السبي مسو بزح سنة ياسين النابرهن حفتي بيزخي مخرخلق سلي زحفتي تلانا أوزي زروزرو أنا همايي كله الخل متجم كلنا نعرفهم حساب قلت على جن مالت بوزيال نوك إذا سيح درنا يدخوني نجورو جن لا أوزي مالت حدار مسرت تلصي ببيت سلم مسرت حدار يلي مالتي ببيت سلم مسرت بحلا يه تخكل عبيت لا أتي وبولد دخلت مرة خير كبرت يجن لا ندحر مسحاو خايخون مسحاف تخال تقاطع قصري ندحر لأخا تطيق الجبرك تخوني كل جزء زي صنع حدا يخوني مغنياتو حاوخا وين حفت خايخونة تحضروا الحدر حفت وين حاوخو يخوني لحضروا لبعل جزاخي يسخنا السخي ناوي بيت سبلة لأخي أي حضرخي لحضركي السقيو كاوزي جزاي بسمو ولا يجزء يوم بي ولا ديه حوسات تخكليو خميسي بزوها زلالة ساعات
لي طرطرخا من يطرطر نما نيه እንኳን ገዛ ለአክል ተገዚኡ ክስራሕሲ ብሱር ለታሚ እትሽሕ ልበዓላ ክትህብ ብጣዕሚ ለጣራጥረካ ካው ግን ትክክል ይኸ ጌርኺ ሓወይ ግን ብከምዚ ነገራት እንድሕር ሕርሕር ዝብሎ ነገር ተኮይነለ ተጋጊዩ ምክንያቱ ኣነ ካባኺ ንእሽተን እንትንትለን ትኽእል ለኣብነት ልኡ ሓዲክሞ ምስ ቤተሰብ ክላት ማኸርኸል ትገብርዮ ነገር ተኮይኑ ተጋጊኺ ምክንያቱ ሰብዚ ኣብ ልዕሊኻ ባህላየ ህዝ ለኣብነት እስኺ ፈቲሕኽዮ ምኸድኺ ነርካ እዎ ትክክል እዩ ትመክር ተለኺ ህዝ ለኣብነት ሓዳር ክፈቲሕኺ ምኸድኺ እዎ ማለት ህዝ ልኡ ተይደብረኺ ካብኡ እንደገና ሙሉእ ብሙሉእ ልኡ ተይኣመንኺ ኣብ ውሽጢ ክኳላት ሃለየ ምስ ቤተሰብ ኺ ክትመኽሪ ሰብዚ ግን ተኣማኒ ኮይኑ ተማኺርኩም ብናዕለ ቅርሺ መፅኡ ኢኺ ተኮይንኺ ግን ግዴታ መጀመርያ ክትመኽርዮ ልኡ ይልግበአኪ እዩ لمتى مس ቤተሰብ ጭራሽ ልትማኸረ ተኮይነ ግን እዚኣ ጌጋ እያ ስለዚ ሰብዚ ኣሃመይ ውሳኔ እዩ ተልና ግን ማለት ኣባኺ ጽቡቕ ረኣያ ይውሊ ልኾነ ለቃይ ወሐ ነገር እዩ ማለት እዩ እንዴ ሓት خزيبلتني من دخل زيبلني خا حدار يبتتي اسكاب السخط أماني تخون كله اسكاب السخ أفرح خكت إلخي كازي أكبر زي أخون دحري الخي أخوين خي منهم دع أنا زروس ببيت سب حدار كبتني اللي بالجمت يا بالله ويملا السخي حدار أنا يدلي يوم مونع توي أخلنا يتخوينه توي فقري عبي حداري عبي السخي اللي قدرنا قرشفين خني أخي كأون دجنا لا تل زول قليل لا دقيم بعلو يمرحيو سبعيو السوق شكل كولعك يأتيكي جدن يدخل كله يو أي حدر المبتان سوق أتو تخوين جن أنا أكتخوني المخركي سلبوتا خمس تبلنا تولي النجار جن عند حرب بخلني يقول خوينه من حر ما فرجع على اللي هو نجار تخوينه منهم للطراطر نجار اللي ولا أتي خلا مع أنت خبوك تلتلي خوينه مالتيو عند حرب قالوا إني تخوينه من ملتم عربية نجار يلي أنا كمخرج الخلجن أبعت أنحي الخي كل قناتات الرجاج أخي تأتي حالي يا حنبرهان مالتيو مخنياتو أتي خي تحرق زي عند حرت سازي همتو لور خيو عركدو جلدو البهار نجار عند حرسان ياخذ خين خي من الوقت لأخي لي مد لايك كون سل الخل السخي بعد فلت تيلكي رأيو حميد خون الخي يساري خي أو يأتي حدار جير خي أقول تقر لخي ماتي إن أوقات أنا خي ساري خي شماغله مسود هو تأتي لي مخركي حدار خفرس مالته يخوني أنا حدار إيه الدلي حدار خطو تخوينو الرجاجزي دنب جيرخي ببيت السبي يكون لك عرقوا ساعتهم لو موكري يتعرقوا لحدار خطي تلي خوين جنا بتقل هاللخم تاوي همزيو تخوين جن أنا لأخي تتعمي يولي مهنياتو بزازل الله ساعات أنا هذه نشان يخبريو بهالايه عد حقيفو لزانحت خوينو هم الهزلامنت أنا عد حقيفون يخو بقاتو من قدتاتو زلولو نوروتات زعمزعات نشتون ترقاقي علو يكفيلي خالية غازكا سعوداتي هاقن مستقرش ليلة مستخالي خالي جن مولا حلاي ليل خاتفان هاقن نشان يخبريو مستلبها الخونتات مالتيو سلازي جن أنا أبتشقر أبتشنكي الحممخا لا تساقاخر هالخاو أوصن حيلا إيه مخركني بزهزلو الله ساعات جن بزح ممارسات لها اللي كم ورحنا لها اللخاقن لتويلة أي مخري سخلها زي لاستخاخل نقر توليو تخكلني حدار دلايت خوينو تخكلني الأخ أباخ فقرن يو تخوينو بشماقلة أو خوينخي ود أوك أو لمكاتو السني تلي خوين جن أولانجا أمي تقطع أهو كنت ندحرني أخو خوينخي جن أمن النمانية أتي خلاص لا أتمليسكم يهم تخونو كاون دجنا لا رأيو بقى هم زي هزل بحال حدار جيرخا وليد رجل ولا الخلم الساقيو بتفكر ولا تلسك الساقيو كابا قبل عليه مالتي مغنياته بهذه اللي جمرك أقولها اللخي صريح الخلتي أنا قونية الخير لها اللخي لي فقرة لي هذاك ويا من دجنا لينا فوق ساي أو زي ما تخك نافوق الخازلتي لي حسابينا زروز رجل هترجعي بحالتي بدن بيجي خاصة هترجعي مس بيت ساي مخريك مكردو مس بيت سخام زي لا لخي لأن لك دجنا لا بيت سبي حدقي بيت سوقي يتبقى أسي لبأس نجرنا على الكودين دحرني كوينو متشم بقاسي الخام مفتاح للعيو تلي كوين جنس أي خبيث صفح دقس للولكي من صغير لا بيت صغير مغني عطسي بعلهم تفضل الخبيث صفت أنت أنا بيلغي
مسؤ خوينخي ناقو حتى سايزي أودي أك تخويدو مني خد خاص رزقي يمس بيت سو خوينا يمس تسعيس خوينخي كاو زل عالم يوتخي صاصاتيو الأخل ترف مالتي سلازي ግን ንእሽተን ተትረጋግዒ ምስ ቤተሰብ خلا ንእሽተን መኽርታት ትገብሪ በተለይ ምስ ሓው እንድሕር ብዙሕ ልጨቃጨቁ እንድሕር ብዙሕ ልጓዳድኡ ተኮይኖም እዚኣ ቀስ ኢልኸ ልሓው ተተረድኡ እዮም ምክንያቱ ሓዳር ኣነ ላየይ ጽቡቕ እዩ ክብሪ እዩ ብዙሕ ነገር ተረድኡ እዮም መቸም ሓውኻ ለኣኻ ሕምቕነት ካይፎት ይልኻ ይበሃሊ ጽቡቕነት ካይፎት ይልኻ ስለዚ ግን ምን ተሓዊሉ ምስ ትባሓፍቲ ኢሉ ክሓድጎ ስለ ልኽእል ነገራት ማለት እዩ እምበይ ከዛ ኣቲኺ ካብ ቤተሰብ ውጭ ኮይንኺ ልኡ መሪፅኺ ካልኣት ግን ኣብ መሬት የለ መፍትሒ እዩ እዚ እሱ ለትክክለኛ ለኣኸ እንድሕር ክብሪ እኒኦ ኮይኑ ትክክለኛ ምሳኸ እንድሕር ክነብር ደልዩ ኮይኑ እዚ መን ደኾነ ዝበለኒ ይኾነ ለገጫግጭ ነገር ክህልዎም ክኾን ይኽእል እዩ ክበኣስ ክኾን ይኽእሉ እዮም ብብዙሕ ነገራት ክገናኙ ክኾን ይኽእሉ እዮም ግን ለለ ኣብዚ ኣብ ሓዳር ውሽጢ ለኣቲ ነገር ይኾነ እዚ እና ብምርድዳእ ተትገብርዎ ወይ ለኣነ ሓፍቲ ከይመኽረኪ ብልበለፀ ግን ኣሕዋተይ ለ ኩልኽን ምኽር ለግሳላ ብዙሕ ነገር እዩ ዘዝለለ ሰዓት ተስፋስ ካልኦት ብዙሕ እዩ ግን ንሽተን ብምርድዳእ ተፈትሓ እምበይ ትርጉም የብሉና ሓፍተይ ቅድሚ ምውሳን ቅድሚ ምእታይ ኸይ ብሽማግለታት ተትፈትሕዎ ኢለይ መኽረኪ ሃን ብርሃን ማለት እዩና ኣሕዋተይ ለ ምኽር ለግሳላ ሓዳር ከቢድ እዩ በተለይ ካብ ኢድኺ ላብነት ካብ ኢዱ ተኸይድኺ ብፅቡቕ ነገር ተተፈላሊኹም ተመሊስ ለለ ህዚ ብፅቡቕ ነገር ዳኣሚ ህይወት ተተቕፅልዎ እምበይ ብኸምዚያት ክኾን የብሉ ልሓውኺ ኣረድእዮ ለቤተሰብ ለቀሰብ ኢለ ከረዲእኺ ብሽማግለታት ፍትሕዎ ክብርቲ ሓፍተይና ሰናይ ኢሉ ኩልኹም ኩልኽን ሃናፅር ኢተኽን ለግሳላ ለግሱላ ብጣዕሚ የልፈተኩም ብጣዕሚ የለኽረኩም ሰናይ ኢሉ